السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هنا الدار البيضاء، المملكة المغربية الشريفة. هذا هو ال projet ديال سيدي معروف المتواجد بالأرض ديال ولاد الطيبي، المشهورة بولاد الطيبي، قرب station افريقيا اللي قلنا غادي تحيد. هذا هو الشارع اللي دخلنا معاه، دابا باقي piste ولكن دخلنا معاه. هذا هو اللي على جهة station ودخلنا معاه لداخل. شوفوا تبارك الله شحال ديال البني هنايا، شوفوا شحال ديال البني تبارك الله هنا. هذا الشارع كله دخلنا معاه حتى للدرابنا، عرفتي تقريبا حتى للدرابنا، ديك الطلعة ديال الدرابنا القديمة اللي كيعرفها، داروا فيها واحد الرومبه تما كبيره، يعني راه ما يناهز على واحد الكيلومتر ونص بحال هكاك ديال البني تبارك الله. البني موجود هنا، موجود تبارك الله. حنا كنبغيو ننقلوا لكم دائما الاجواء عن قرب اخواني المشاهدين ونعرفوكم بهاد المناطق هذه. كما قلنا هذا هو ال projet ديال cité سيدي معروف، هذا سميتو cité سيدي معروف، يعني متكون من جوج غرف وكذلك صالون وحمام. هذا هو في 25 مليون بالنسبة للسكن الاقتصادي. وسمعت أن كاين حتى السكن المتوسط في هاد ال projet هذا، يعني بالنسبة للناس اللي عندهم، اللي باغي اتساع وباغي هذا، راه كاين واقيلا السكن المتوسط في هاد البلاصة هادي. المهم حنا بالنسبة للإعلانات تنشوفوا أن هو سكن اقتصادي صافي، هادشي اللي تيبان لينا، ولكن الداخل والله ما عرفت. المهم هاد الشارع راه غادي يفك العزلة حتى هو تقريبا، إذا مشى حتى لهذا تخرج حتى الشارع الآخر ديال يعني طريق monsieur bricolage، يعني راه غيفك العزلة صراحة على سيدي معروف من الفوق. ونتمنى من الله سبحانه وتعالى يديروا هذاك الشارع اللي كاين في ال plan ديال تتمة الطريقة الجهوية المسماة ب la rocade، يعني هذيك غتنفع صراحة حتى هي، نتمناو تكمل. ايوا نخليكم الاخوان مع هذه المشاهد الجميلة ديال هذا السكن الاقتصادي المتواجد بعمالة عين الشق، يعني بسيدي معروف، حي سيدي معروف. هذا سميتو مشروع cité سيدي معروف المتواجد يعني في الطلعة ديال بام، طريق بوزكورة على طريق سوق الحد الآن الجديد. ونقول لكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هنا الدار البيضاء، المملكة المغربية الشريفة.